زين، ايش قد تصرف فلوس؟ ايش قد؟ خيري واجد، ابشرك. ما محتاج. الله يديمها ان اي شاء والله. الله يا خيري رب. واجد والحمد لله، كل موديل وموديل. هذه السائق يسولف لي على هاي هسه ال الجدة. 25 شفتها؟ انت مو جيت بلاند كروز؟ اي، لا. انا شفت ال 25. 24 zero، هاي قبل 10 ايام. هسه راح تنزل هاي جديده. اي، لا، الجديده. أخذها بعدها هو اللي إضافية. يسولف لي على هاي الجديده. اي صح. قلت له من تنزل جيب لي واحده. بعد البرنامج راح اقول لك على سيارة ماكو ولا واحد بالعراق شنو هي؟ صاعدها. ماكو سيارة ما صعدتها. اراهنك بعد البرنامج، ما اريد هذا الموضوع. مرسيدس. يلا. صاعد انواع، بس سيارة مشكلتي ما اعرف اسوق. لا على البال. فما اتهنى صدق؟ بالسياره والله، اي والله ما عجب. اعرف اسوق. تخاف من السياقه؟ اخاف من السياقه. شلون اخاف لا اضرب لي واحد واذية. شلون انت قائد؟ ما اسوق. وشلون ما تسوق؟ ما اسوق، عندي سواق. تركب خيل؟ اي. زين، رمايه؟ الشعاره اجوزها. وين ترمي دائما؟